على الإخوان أن يتذكروا أن لحمة الأخوة عزيزة، وأنه إذا اتصلت عليك أختك يوما من الأيام في حاجة فاعلم أنها تعزك قبل أن تظن أنها تحتاج إليك. اعلم أنها تريدك بدمها، تريدك بالرحم الذي بينك وبينها. تقوم تهب. كان الرجل ينتخي بأخته يعتز بها، وكانت الناس إلى عهد قريب تتشرف وتتسامى بقضاء حاجة الأخت والدفاع عن الأخت والوقوف بجوار الأخت ومواساة بنات الأخت وأبناء الأخت. هذه مآثر، هذه مكارم، هذا شيء يرفع الله به درجة العبد في الدنيا ويسر به أمره ويشرح به صدره. أختك. ولذلك من أبر البر للوالدين بعد وفاتهما إكرام الإخوان والأخوات وقضاء حوائجهم، وبالأخص الأخت، لأن الأنثى تحتاج أكثر من حاجة الذكر، وخاصة في قضية المحرمية. حينما تتصل بك وتقول لك تريد تتصل بأخيها، يأتيها الإنسان ويعتز بأخته ويشرح الصدر ويواسيها ويدخل السرور عليها، ويتذكر قول النبي صلى الله عليه وسلم أن الله تعالى يقول: إنني أنا الله أنا الرحمن خلقت الرحم وشققت لها اسم من اسمي فمن أوصلها وصلته. هذا المشوار الذي تأخذها إليه والحاجة التي تقضيها لها، هذا وصل يصلك الله به، يصلك الله به في عافية في بدنك وأمن في نفسك وأهلك وولدك. تصور أختا كلما أرادت حاجة وسألتها من إخوانها أذلوها وأهانوها، حتى إن الأخ يأتي ويوصل أخته ويقضي حاجتها ثم يأتي ويسبها ويشتمها أمام إخوانه وأخواته. مآس انقضت بها البيوت، والمشكلات التي نقرأها والله في بعض الأحيان وتدمع عيوننا وتتقرح قلوبنا ونقول: أين الإسلام وأين أهله؟ الإسلام ليس بالتسمي. إذا كان الإنسان ضيع حق أخته وأخيه ماذا بقي؟ فليتق الله المسلم على الأئمة والخطباء أن يمسوا واقع الناس في مثل هذه المآسي المؤلمة. والله إن ضيعت رحمك بهذا لتسألن أمام الله عز وجل، وتحاسب أمام الله حسابا عسيرا. ولو دعت عليك فإنك ظالم. هذه نعمة أكرمك الله بها من صحة وفراغ وسيارة. ما الذي يمنعك أن تبارك مالك وأهلك وولدك وسيارتك وتقف مع أختك؟ لا تعلم مقدار البسمة، ما موقعها في قلب أختك إذا تبسمت لأولادها، ولا تعلم مقدار الحنان إذا وضعت يدك على رأس ابنها أو بنتها أو ضممت ابنها أو بنتها إلى صدرك. لا تعلم ما الذي تفعله فيها. هذه مكارم ومآثر. سئل عليه الصلاة والسلام عن أكثر ما يدخل الناس الجنة، قال: تقوى الله وحسن الخلق. وأولى الناس بحسن الخلق أقرب الناس منك، وأولى الناس بحسن الخلق هم رحمك. ولذلك قال صلى الله عليه وسلم: خيركم خيركم لأهله. فجعل الخيرية ومكارم الأخلاق لأقرب الناس من الإنسان.